ما ترتاح. هذا أحد المدعين كتب قصيدة على أن ما مرتاح، من ربعه فلا مرتاح، سرعبت مهرت ناحر ويا الريح، وقبل ما اطيح واحد قال للثاني ابشرك طاح، ما مرتاح. فانا اعرفه هو مو خيال، مو بهالمهره. ضحكتك هاي من نار الحسد مجبور، اعرف هالمعاني وفاتح الهنذان. ضحكتك هاي من نار الحسد مجبور، أعرف هالمعاني وفاتح الهنذان. والغمان لا ما هي ربع كاظم، متوهم ولك وامثالك الغمان. وأنا أعرفه هو مو خيال، مو بهالمهرة. تنزل بالثجيل الكف ومن سنين، قايل حظ وير وعافية ما غلطان. تنزل بالثقيل الكف ومن سنين، قايل حظ ويري او عافية ما غلطان. ولهذا السبب عريانة نصفنك، جبت مليون شاهد وانصبت ميزان. وبكفة وضعتكم وانت واشعارك، ومن قاطع قصيدة وضعت مو ديوان. وبدينا نتناقش انا والمليون، منو خيال هلبي شهدة الفرسان. شاشنو الصدر، شاشنو الصدر، شو انتم صعدتوا والنزلت قصيدة شجرة النسيان. حبيبي خفيف انت وبعد خف شعرك، الصقور الشام خش ساواها بالغربان. حبيبي خفيف انت او بعد خف شعرك، الصقور الشامخة اش ساواها بالغربان. والنواب من قال لك صرت استاذ، تقل لنا الصدق يمكن يجامل كان. لو حفوه، لو حفوه ولو ان تطيعنا بهايه، تخلي نقول حفوه بصالحك عريان. أنا من إيران، أنا أستاذ الكبير الشاعر إبراهيم، الحجت وترنمت بقلايد البلدان. أنا من إيران، أنا من إيران. كلمات الشاعر عبد علي الديراوي.